الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم أنت رب السماوات ورب العرش العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا هو رب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ذي الجبروت سبحان ذي الملكوت سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم يغفر ذنوبنا جميعنا ونتوب إليك. اللهم اقض حاجاتنا وحاجاتنا المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجاتنا المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم شفاء كاملا عاجلا يا أرحم الراحمين. يا رحمن يا رحمن ارحم حالنا. يا غفار اغفر ذنوبنا. يا ستار استر عيوبنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. يا رحمن ارحمها لنا إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم انصرنا إخواننا في كل مكان. اللهم انصرنا إخواننا في كل مكان. اللهم انصرنا إخواننا في فلسطين. اللهم انصرنا إخواننا في فلسطين. اللهم انصرنا إخواننا في غزة. يا جبار يا قهار يا عزيز يا حكيم. اللهم اهزم الأحزاب ومنزل الكتاب وسريع الحساب واهزمهم وزلزلهم واهزمهم وزلزلهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والمشركين وأذل الكفر والمشركين والمنافقين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئتهم وكيف شئتهم. اللهم اكفناهم بما شئتهم وكيف شئتهم. يا عزيز يا حكيم إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل صلاتنا. اللهم تقبل ركوعنا. اللهم تقبل سجودنا. اللهم تقبل تلاوة القرآن العظيم. اللهم تقبل تلاوة القرآن العظيم يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم نفر لهم قبرهم روضة من رياض الجنة. اللهم نفر لهم قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعلهم حفرة من حفر النار. يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا مجيب الدعوات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم اعتق ركابنا من النار اللهم اعتق ركابنا من النار اللهم اعتق ركابنا وأهلنا وأزواجنا وذرياتنا من النار يا أرحم الراحمين اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا ليلة المباركة اللهم بلغنا ليلة المباركة اللهم أعطينا ليلة المباركة يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم إنك عفو تحب الكريم فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب الكريم فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولجميع الموتى المسلمين رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.